أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متتبعي الكرام، دايرين بخير؟ نحبكم تكونوا بخير وعلى خير، الله يعزكم. كنشكركم بزاف بزاف على les commentaires والانخراطات اللي غاديين في خط التصاعدي والتوجيه اللي كتوجهوني ب les commentaires ديالكم، الله يحفظكم، و les likes اللي كديروا. المهم الانخراطات اللي غاديين، تبارك الله عليكم، الله يحفظكم الاخوان. بلا ما نطول عليكم، كنشكر بعداك جميع اعضاء الجالية المغربية في جميع انحاء العالم وجميع افراد القوات المسلحة الملكية المرابطين في الحدود واللي على طول الجدار الامني في المناطق الجنوبية للمملكه، والاخوان افراد القوات المساعدة وافراد القوات الدرك الملكي وافراد البحرية الملكية والقوات الجوية والوقاية المدنيه، المهم والامن الوطني وجميع مكونات الدوله، جميع من كيسهر على امن الدوله. والله يحفظكم والله ييسر اموركم والله يوفقكم، والله يخلينا دائما خوت وحباب وموحدين تحت شعارنا الخالد: الله الوطن الملك. الله يحفظكم الاخوان، وبلا ما نطول عليكم نمشيو مباشرة للسرد ديال الحلقة ديال اليوم. الحلقة ديال اليوم الاخوان، نزولا تحت رغبة بعض الاخوان، غادي نعاود لكم القصة ديالي مع داك الكهل اللي في المقاطعة اللي كان وقع ليه المشكل مع الداه ولد البني. واحد الوقت كانوا داونا حمله، واحد المجموعة تكون تقريبا من داك 120 واحد هكا، في داك les environs 100 120 واحد اللي مشينا كنخدمو في المقاطعة، كالخدمة les travaux forcés، مهم البني والترياب والاخر. وحنا واحد المجموعة كانوا داو منينا وحدين كنقلعو الحجر في الجبل ونشارجيو في les camions، les camions كيجيبوه للمركز داك المؤسسة. وكاينين وحدين اللي كيبنيو تمايا، مقسمين، وحدين كيبنيو وحدين كينقلو اللي كيمشيو مع الكاميو يجيو كيشارجيو ويديشارجيو، وحدين اللي كيقلعو الحجر. المهم انا كنت مع داك المجموعة اللي كتقلع الحجر في الجبل. بينسات وما كان من غير الله يعطيك صحيحتك، والفيسان والماصات، المهم النفير والحراسة جايبين لنا هي داك البراهش ديال 15 16 عام، داك les promotions اللي كي داك الدفعة اللي كتدرب، كياخدو واحد ال peloton منها كيصيفطوه الحراسة كيجي معانا. وعرفت كيعطيهم les câblés، ها البراهش كيخصو يتريني فيك، ها كيشبر معاك حتى كطير الدم كيطير مع الكابلي. المهم كان خير الله يعطيك صحيتك، والجرا خدمة مارس الدفاع. واحد الوقت رجعنا النفير والعصا oui، واحد الوقت كيشير عليا واحد البرهوش ضربني بالكابلي لوالي من هنا، حزم لي بيه دورا دار، وعنده داك الراس ديالو معريلو داك السلوك، شدني داك السلك من هنا من الخنز ديال كرشي وجبد، المهم قطعني داك الكابلي. وبداك الحر كنشد انا داك الكابلي وكنطر، جبدتو بالجهد، هو ملويه على يدو شي ربعة د اللويات، مع داك الجبده اللي جبدتو جا مع الكابلي كيجي على وجهو في الارض. انا ما شعرتش في ذاك الوقت، كنتهز برجلي وكنحطم ليه مو هنا في الرقبة ديالو، كنصطم عليه. وتجمعوا عليا داك البراهش بحال الجراد، كل واحد فين كيضرب، عطيتي وشي وعطيتهم خليتهم يضربوا، كل واحد فين كيضرب، وتجمعوا عليا بحال الجراد. قلت لكم كيجي الى تعقلوا على واحد كان ضرباتو الدرون داه ولد البندير، كان هو القائد ديال الدرك ديالهم، كيجي هذاك بنفسه جا كيجبد معايا، قال شاتلو، قالوا له الشلح يضبط الصحراوي، قال الشلح هادي بطنا. المهم هذاك كيجي كيقولوا كيجي كيجبد معايا بالتصرفيقه، ما درت فيه، قلت له حق جد والدي امك لا تقصرش، سير جيب كالاش خويا فيا. جاي كاع حد قال سير جيبها خويا فيا. ضحك ولد الحرام وقال لي: ها دور نخسر عليك قرطاسه انت ما تسواهاش. نقتلك عرق بعرق. اما الا درت فيك قرطاس راه هنيتك، درت فيك خير، راه درت فيك خير الا طلقت عليك قرطاسه. انا ما طلقتش عليك قرطاسه ونضيعها عليك انت، وانت في يدي. انا قتلك عرق بعرق البارد تمارة حتى تموت. يلا زيد، كاين شدني من هنا، كاين طرني، قال لي يلا زيد كد، يلا تفاني مع الحضوره، اجي زيد زيد هو معايا. هذوك البراهش خلاص رجعوا للخدمة ديالهم، الدراري خدامين الويل والصراط. انا داني زيد زيد زيد، مشينا هباطين تقريبا 6 كيلومتر باش بعيد داك البلاصة على المركز هذاك القشله اللي كنخدمو فيها، هذاك المؤسسة وقطعت. المهم غاديين انا وياه غاديين في الطريق على رجلينا، ويدور فيا قال لي انت واش الدور ترجع لعند هلك ولا ياكلك الوحش والغراب في هاد الحماده هادي؟ لا داه، انا راني بشر ماشي حمار. راه الحمار اللي كيخدم بالعصا، انا راه كنخدم فوق الطاقة ديالي، وتزيدني العصا راه ما نتحملش. قال لي كتخدم فوق الطاقة ديالك؟ نخدم انا فوق الطاقة ديالي، الطاقة ديالي كنفوتها باش ما ناكلش العصا، ولكن هاد الناس هادو ما بغاوش يتفكوا معنا من العصا. قال لي زيد ها حنا غادي نشوفوك. وصلنا للمركز، كاين المركز الباب الكبير تاعو المؤسسة قشله، وعنده واحد الباب، واحد المكازا عندها باب كتشوف لبرا، كاين داك المكازا فتحها، دخلنا كنلقاو داك القاع ديال البرميل، هي الدائرة ديال داك الدائرة ديال القاع ديال البرميل ديال 200 لتر، هي داك الدائرات، هي داك القيعان بجوج مستفين شي على شي مستفين. هما البرامل ديال 200 كيفتحوا، كيحيدوا من داك القاع منا ومنا، كيفتحوها ويسرحوها، كتولي زنقه كيسقفوا بهم، وقالعين داك الزنق لايحين وجامعين هي داك القيعان، هي داك الدائرات، وحاطين شي على شي ستيفه قداش. قال لي شوف هادو واقفين دايرين حداهم مسامر تقريبا فيهم 3 متر ونص هكا في الواحد، les piquets ديال مسامر غلاضين شوية، المهم ديال البني، ولكن هما غلاضين شوية، يمكن 12 ولا 14 ولا، المهم داك الغلاط. قال لي غادي تشد هادو، دير تقبه هنا وتقبه هنا وتقبه هنا وتقبه هنا، ودير هاد المسمار هاد داك ال piquet وتعقدو فيها باش دير بالسلك تزيرو باش ولا بلاكه باش تهزها. قال لي غادي ديرهم وتصبغهم كلهم بالابيض ودير فيهم اشارات المرور. عطاني واحد الورقة فيها شحال ندير virage على اليمين، وشحال ندير virage على اليسار، وشحال ندير croisement الطريق الكبيرة في الصغيرة، وشحال ندير croisement الكبيرة في الكبيرة، وشحال ندير. المهم عطاني داك الشيء sens interdit هادي قيف هادي، المهم عطاني داك الورقة فيها شحال من وحده ندير. قال لي ها انت ها الصباغه، وراني الصباغه تما الالوان كاينه عندهم تما في داك المكازا. قال لي ها الصباغه، ها انت، ها كلشي، وهنا غادي نشوف واش كتخدم فوق الطاقة ديالك ولا ما كتخدمش فوق الطاقة ديالك. خلاص انا غير العصا ما تكونش ونخدم. قال لي يلا انت وحدك، ما يبطك حد، ما تبط حد، ما تضرب حد، ما يضربك حد، يلا شغل. مشى خلاني السوارت، قال لي يا شوف رايك السوارت، المهم فاش تسالي شغلتك جيني للبليده الفلانية، نعت لي بلاصة فين يكون. قال لي تلقاني تما. قلت له خلاص. مشى هو شديت انا بديت طق طق طق، كنت قلت داك الاخر قلتهم كلهم، بديت كندير هذاك ونزير بالسلك قرا قرا قرا، تا ديتهم كلهم بلايك، قلبتهم، بديت كنصبغهم بالابيض، فاط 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 فاط، ندوز عليهم باس واحد من الراس للراس، ندوز فاط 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 فاط. المهم صبغتهم كلهم بالابيض، خليتهم كيبردوا، خلاص اللي صبغتها كنوقفها مع جنب الصور هادي هكاك. المهم خدام حاطي لاطاك، انا حيت قال لي هكاك بغيت نبين بان راه كنخدم. المهم حاطي l'attaque في داك الخدمة. مشيت معاها واحد الوقت، انا حاضر راسي خدام كنصبغ، هو كيوقف عليا واحد الشيباني، واحد الكهل، راجل كبير في العمر، لي السلام عليكم. انا سمعت السلام عليكم تفاجأت، هزيت راسي، عليكم السلام، هذا مؤمن، عليكم السلام. قال لي، هز قرعه ديال ال confiture ديال ليبيا، قرعه صغار، قال لي ولدي هاد القرعة بغيتك تعطيني شوية الصباغه. ودي انا الشريف ما عندي صباغه، انا راني محبوس، انا اسير، بغيت الصباغه سير عند بن عمك الداهود البندير، هو اللي مسؤول عليها. باش جاوبني قال لي انا قصدت الخير فيك، لو عرفتو فيه ما نجيك. قلت له انا ما عندي ما نعطيك، انا محبوس. قال لي العاطي الله، وتقلب وجا غادي. داك الكلام انا اثر فيا، قصدت فيك الخير ما قصدتو فيه، والعاطي الله، هادشي داه هادشي. هذا داك القرا، انت فين تسكن؟ فين تكون؟ كاين عتلي واحد البليده بين شي كوديات، كاين واحد الاخر ديال التراب، حفروا البليكوزات les tranchées تحت الارض، حفروا داك التراب ديالهم بقى الكوديات، هو عند داك التراب من وراه داير التشابول. قال لي ها فين نعت لي البلاصة. قلت له خلاص سير، انا غادي نجيب لك الصباغه حتى لتما. مشى هو، بقيت انا خدام، اعطي l'attaque، صاوب هادي، داك virage هكا على اليمين ولا virage على الشمال ولا ال croisement ولا داكشي، جبت الكارطون وكانت راسيها في الكارطون حتى كنصاوبها ونقطع بالمقص، لان عندي ال matériel تمايا، حاط لي كلشي تمايا في داك ال magasin، كنقطع بالمقص حتى كنطراسيها وكنجيبها كنحطها في وسط داك الدائرة اللي صبغت بالبيض، كنحطها وكنتبع لها بال crayon حتى كنطراسيها، كنحيدها وكنجيب كارت اخر وكنطراسيها فيه وكنحطها فوق منه، كنقطع على حسابها وكنحطها وكنصبغ راق. كنهز داك الكارت، واخا كيبقى داك الخرجات هكا ولا هكا كيخرجوا فوق داك الكارت، لان مطراسي هنا نقطعها بداك الكارت وكنحطو كنصبغ فيه فوق منه، فاش كنحيدو كتبقى غير الاشارة اللي درت. المهم مشيت على هاد الحال، طق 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 طق، سربيتهم كلهم. المهم تقريبا جوية داك 5، 5:30 هكاك، ما التوقيت بالضبط ما عرفتش، 6، المهم فهاد les environs. المهم الشمس راها قريبة تروح. ساليت داك الخدمة اللي عطاني ودابا وقفت هكا مع الآخر. أنا بعداك فاش كنت خدام مشيت ندير les besoins، مشيت خارج عاد كنلقى واحد la poubelle ديالهم زبالة، لقيت فيها هذاك القراعي بحال هذاك اللي جاب لي داك الشيباني، كاينين موجودين تما. هزيت شي 8 منهم ولا هكا، جبتهم وغسلتهم وحطيتهم كينشفوا، انا خدام عاطي l'attaque. فاش ساليت ودخلت هذاك الشيء وبلاصيتهم وقفت معكم مع الجناب تاع ال magasin باش ما ينشفوا في الظل، لان الا بقاو برا العجاج وداك الشيء غادي الاخر يطيحوا ولا يتكرفسوا. المهم وقفتهم تمايا، قديتهم، حطيت داك القراعي بديت كنعمرهم، هادي كحلة، هادي حمراء، هادي زرقاء، كل وحده بلون. ديك القراعي اللي جبت وهذاك اللي خلى ليا تقريبا شي 8 د القراعي ولا. عندي واحد ال grand كبوط مقطع له الجيب اللي درت فيه كيهبط له جوج حلال لتحت، كنشد داك القراعي كندير بهم في الجيب كيهبطوا لتحت، سرسبو مع جوج حلال نتاع الكبوط، طويتو هزيتو فوق دراعي، سديت الباب، درت القفل، صافي قاديت، مشيت دزت عند الداه البندير، ديت له السوارت البلاصة اللي نعتلي، دقيت عليه، قال لي هاك الداه هاي السوارت. قال لي ساليت؟ قلت له صافي ساليت. قال لي داكشي؟ قلت له سير شوفو راه شي هو هذا. قال لي خلاص دريك انت بنت بانك تخدم بدون غش، غادي تمشي هادشي اللي بقالك في النهار تقيم في حالك، تشور chambre تكم، تمسمس لباسك، تصبر لباسك ولا تستارح نعس ولا خلاص شكرا. كنمشي كندوز عند الشيباني. البليصه اللي نعت لي لقيتو كي هو حداد، كيشعل العافيه، كيسخن الحديد، المهم كيخدم حداد تا حداد. خلطت، هما كيقولوا له المعلم تما معلم. خلطت عليه، السلام عليكم السلام. بديت كنجبد له في القراعي الصباح، هادي حمراء، هادي كحلة، هادي زرقاء، هادي، المهم حمرك يا ولدي. بقى كيدعي معايا، الله يطلق سراحك والله يفعل لك والله يترك. المهم هاك ماش تعرفني، ما نعرفك، ما شتي ما شتك، خدم بها خزنها، ما يعرفوك منين جبتها. قالك خلاص اولدي، لا كون برا من داكشي، الله يسر لك امورك والله يطلق سراحك والله يفعل لك والله يترك لك، وخلاص الله يكثر خير الجميع. مشيت صافي دازت ماشي. انا على ذاك الكلام الحلو اللي قال تعاملت معاه. مشيت هزت الوقت، دارت واحد النهار غادي يمشي هو قايد داك الحراسة اللي غادي تمشي معانا، داك البراش هو اللي غادي يديهم ويدينا مكلف بينا للجبل. الصباح مع هذاك النبوني مازال ظلام، خرجنا الحساب طق طق، بدا كيحسب، جا قايد الحراسة كيحسبنا، صافي بداو كيوسعوا الخدمة. اجي انت فلان اللي غادي يطلع الجبل، الناس ديالك رايك 1 2 3 4 كاك من هنا خرجوا لهيه، حسب الناس ديالك، يلا كاين فلان اللي غادي يمشيو للبني، فلان اللي غادي يديهم للبني، اجي هاكا الناس ديالك، فلان اللي غادي يمشيو للكاميو يشارجيو ويديشارجيو، راهي الناس ديالك. كيفرقونا بحال هكا. هو فاش جا وحسب له الناس ديالو اللي غادي يمشيو معاه الجبل كاين فيهم انا، هو فاش جا دايز كيحسب كنبان له انا في وسط منهم، ويقول لي ها انت راهي مرك، خرجني من وسط الصف. قال لي حكم داك الموزيط، شديت الموزيط، قال لي عقب بلدك، رجع لبلدك. رجعت لبلاصتي، كمل الحساب، ريقل مع هذاك، يلاه اللي من انا direction الجبل. سرغينا على شينا غاديين معنا ذاك البراش الحراسة بالقابليات ديالهم شي بحال اللي نادين الغنم. زيد زيد زيد، طلعنا للجبل، وصلنا للجبل، جمعنا عاوتاني حسبنا تمايا. فاش حسبنا قال لي مولا موزيط مرك، خرجني من وسط منهم. قال لي شفت الكويره ديك كاين عندي واحد الكديه فيها شي صخرات كبارين، وحده متكيه على وحده جوجات. قال لي غادي تمشي لعند داك الصخرات اللي على داك الكديه وتحط تما الموزيط وجمع الحطب وشعل النار وخلي الجمر يطيح وحانيني تما لين نجي. وخلاص سيت مشيت بالموزيط، هو بقى فرق الخدمة، فرق ال matériel على الدراري الاسرى، فرق عليهم داك ال matériel، فرق الحراسة كل واحد فين دارو في بلاصتو. الله الشغلة انطلقت، شد الطريق هو جا. انا خلاص مشيت حطيت الموزيط، جمعت الحطب، شعلت النار، فعلا كنشوفو راه جاي. جا لقى الجمر طاح، جبد داك الموزيط لعندو، فتح، قال لي الخير بالخير والبادئ اكرم، اليوم انت مانك شغال، راك ضيف عندي، راه 100% غادي يكون مات هذاك، لان هذاك الوقت راجل كبير، وراه ما نزيدك عليه، راه ربي عالي وعالي. المهم قال لي الخير بالخير والبادئ اكرم، انت درت معايا خير ودريك راك لا ضيف عندي، مالك شغال، الله يكثر خيرك الله يرحم والديك. داري فتح داك الموزيط، جبد طويسيل، جبد مطيشه، جبد بصله، جبد طون، المهم صاوب كاسكروط، كلينا انا وياه، جبد الماء نتاع تاع عمراتي بداك راتي دار على الجمر، وي جلسنا نترادو الخبر. قال لي انت شنو انت وقتاش دخلت للصحراء؟ فين كنت في الصحراء؟ وقتاش تحكمت؟ وقتاش هادي؟ المهم بدا كيسولني، قال لي وقتاش دخلت للصحراء؟ قلت دخلت للصحراء 1978، كنت في السمارة. قال لي 78 كنت في السمارة؟ قال لي حاضر في المعركة ديال 79. قلت له حاضر فيها. قال لي لا عدت مغرش محقق بأنك حاضر فيها، غتقول لي اشنو طرا على واد الساقية من جهة واد الساقية. أنا من حسن الحظ ديالي كنت كما كنت حكيت لكم، في la station، في الاخر في ال commandement مع شعيب، كنعرف la situation اللي كدور في la zone كلها. وشنو طرا على واد الساقية؟ لانهم جاونا tous azimuts، سركلونا من كل جهه، دايرين الخاتم. واول ما انطلق signal خضر، واحد على طريق العيون وواحد على طريق تفاريتي، واحد شرق وواحد غرب ديال السمارة. طلعوا في السماء، كي طلعوا داك الصواريخ شعلت ساروت واحد tous azimuts، فين ما رديت وجهك تشوف النار. هو داك الجهة ديال واد الساقيه، اول endroit فين ركبت على ديالنا عطاوها، حرقوها، شعلت فيها العافيه. جاو اربعة لوندروفيرات اخرين دافعين عندها، كيضربوهم بربعه كيحرقوهم. من تما بان حتى شي واحد. هذاك فاش سولني هو، قال لي اش خلق واد الساقيه؟ قلت له ديها شنو خلق. اول وتجبات عطيناها حرقناها، جاوها اربعة اخرين حرقناهم. ويضرب لي على كتفي، قال حق الله ابويا لا صدقت، والله ابويا لا صدقت. قال لي تعرف هذيك الناحية نتاعي انا كنت تما. قال لي هذيك الوته الاولى اللي حرقته، الجيب الاولى اللي حرقته ديال قايد الناحيه، وذاك الربعه الوتات اللي جاو ديال قياد الكتايب. قتلتونا القيادة على الضربة الاولى وخليتونا بلا قياده، وعندنا توزعنا على النواحي الاخرين، وهذاك علاش داك ال secteur ما جاتش من الضرب. المهم انا سولتني جاوبتك. قال لي بغيت نسولك شحال كانوا موتى فيكم في ذاك المعركه؟ ودي شفت العين، شي حاجة شفتها بعيني. ديك المعركة دفنا 37 مغربي وواحد بوليزاريو، دفناهم في المقبرة اللي عند النخيلات حدا المطار. قال لي شحال 37؟ قلت له. قال لي حنا كنا نخبطوكم بورو نتوما تخبطونا بالرصاص. قلت انا هاد الهضرة. قال لي انت اللي تقول لي 37، تعرف حنا شحال ردمنا في واد السلوان؟ والله الا 1200 راجل، 1200 راجل. اللي قال لك راه في دار الحق، راه هادي كانت ردو كاننا اصدقاء جالسين كنتهاودوا. راه حكيت لكم كيفاش وقع. هو سولني انا جاوبته بكل ما داكشي تلقائي، داكشي اللي كاين فعلا. حضرت الدفينه ديالهم 37 واحد اللي دفنا في المقبرة اللي كاينه من الجبيله ديال داك اللي حدا المطار فين كاينين داك البيار، ديك المقبرة اللي تمايا هي اللي دفنا 37 واحد وواحد بوليزاريو. داك البوليزاريو طاح عند السلك ديال المطار فين قتلنا. المهم وقتلوه صحاب الجيني هما اللي قتلوه. المهم ما ضعناش. فاش قال لي 1200 راجل، 1200 راجل اللي دفنا في واد سلوان. قال لي والله اللي نعادل ما نقدوش نقربوا لهم بالريحه، كسرونا بالريحه، عيينا بالحفير والرديم وكسرونا بالريحه. 1200 واحد، انت تقول لي 37. قلت له شوف دا، قلت له انا سولتني وجاوبتك تلقائي، ما عارف لا مات عندكم واحد ولا 10 ولا 12 ولا 100 ولا 200، جاوبتك باللي شفت واللي عرفت. الا عادوا يدفنوا وحدين اخرين في بليده ثانية الله اعلم، اما الشيء اللي حضرت له وشفتو 37 واحد اللي دفن. قال لي ها، قال لي المغرب ما فيه خير، ما فيه خير المغرب. قلت له باش قلتها؟ تعرفوا تحكم على بلاد انت ما لحقتها ولا عرفتها ولا تقول عنها هذا الكلام. قال لي شوف، قال لي انا ما فت لحقت المغرب، ولكن عندنا حنا صحراوه، عندنا شي حاجة لداخل كترومنا لعند المغرب، ان بواتنا وجدودنا وعاو عليهم كيقول لك عندنا بيعة الملك المغرب. قال لك وحنا الوقت اللي في 63 فاش ناضت الحرب ما بين المغرب والجزائر، حنا تحت حكم اسبانيا. لا علاقة لنا بالمغرب ولا بالجزائر، بيناتهم حنا بعادي تحت حكم اسبانيا. قال لك بداي، قال لك سمحنا في خيامنا وفي تركتنا وفي حيتنا وكل ما كان ملكو، هزينا كلايطنا الكلايط ومشينا دافعين شر المغاربة، ندافعوا مع المغاربة. قال لي شفت الكويره ديك ينعت لي في ال terrain، قال لي شفت الكويره ديك راعيها، قلت له ها. قال لي نقيسوها دريك نلقاو ست قبوره نتاع المغاربة مدفونين تما. قال لي انا كنت معاهم مرابطين تما، قال لك كنا نحانيو ولا الامر ندخلو لتندوف. قال لك كان علينا حمو، هو اللي كان علينا مسؤول علينا. قال لك لين جانا الامر باش نرجعو ورجعنا. قال لك عقبنا لبلدنا، قال لك من بعد 3 شهور الغياب على ولادنا وعلى خيامنا رجعنا لهم 0 درهم، ولا واحد من المغرب جا قال لنا شكرا. قال لك هذا عاد مازال دير فيه شي خير ولا تتعامل معاه. قال لك والمغرب ضرب الجزائر داك الضربة، خلا الجزائر ومشى نعس والجزائر ما نعستش. قال لي تعرف الكلاب واحد كان كيدير المدير ديال المدرسة ديال 12 اكتوبر، هو المسؤول ديال 12 اكتوبر. قال لي تعرف الكلاب؟ قلت له ها. قال لي اش تقول عنه؟ صحراوي بوليزاريو ديالكم. قال لي صحراوي انت؟ ما هو لا جزائري ما هو صحراوي. قال لي تعرف هذاك؟ نعرفو في 65، معركة كانت في 63، في 65 جانا العقلة تيزوازيل ولا أزوازيل، كاينة بعيدة على ما بين طريق أمكالا، ما بين أمكالا والسمارة تقريبا، خارجة على السمارة بداك 12 كيلومتر هكا. كاين شي بيار تما واحة فيها النخال، فيها بحال واد وفيه هداك. المهم قال لي جانا تما العقلة تيزوازيل، قال لي وجاب حيته وخيمته وهو لابس كسوتو عسكرية بال grade ديالو، بخطو بال grade ديالو ديال الجزائر. قال لي وجا بنا خيمته في وسط منينا، حنا كنا طارحين تما، قال لك هما يقولوا نازلين ولا طارحين تما. المهم قال لك حنا كنا تمايا عندنا الرعية وداك الشيء، وطرح معانا وبقى معانا، ومن تما فين ما تحولنا كيتحول معانا ويدير البيداغوجيه للشعب للمواطنين. من ذاك الوقت كيحرضهم باش يكونوا اعداء للمغرب. قال لي باش تعرف بان الجزائر راه تحفر للمغرب من قديم ماشي هادشي. قلت له شوف سير مع خوك بالنية وربي يبين البرهان، وتبارك الله عليكم. بلا ما نزيد نطول عليكم نخليوها هنا الى الحلقة المقبلة ان شاء الله. تبارك الله عليكم الاخوان، والله يحفظكم. ما تبخلوش عليا ب les likes و les commentaires اللي كتوجهوني بهم واللي كتوضحوا ليا بعض الامور اللي كنكون غافل عليها. تبارك الله عليكم، الله يعزكم.